ما سالتش نفسك قبل كده ليه بتجيب جمبري ساعات تلاقيه بعد ما يستوي شكله كده، وجمبري تاني مع انه نفس النوع ونفس الحجم وكل حاجه بعد ما يستوي يبقى كده؟ انا بقى النهارده جاي اقول لك السر الخطير ورا الموضوع ده. جاي اهدلك الثوابت بتاعتك واقول لك ان الجمبري اللي وانت بتاكله قشرته بتبقى لازقه فيه ده ملوش اي علاقه بهو طازه ولا مش طازه. من الاخر من الاخر من الاخر، عشان تعرف الجمبري طازه ولا مش طازه في حاجتين. حاجه ممكن تعرف منها المرحله الاوليه، وحاجه تعرف منها المرحله متاخره، يعني لو مش طازه قوي. لو مش طازه قوي ومرحلته متاخره، من الاخر هتعرفه منين؟ من الريحه. لو لقيت ريحته باينه ان هي فيها زي عفونه او حاجه، باين ان هو كده راح خالص. طب ممكن يبقى الجمبري مش طازه بس ريحته كويسه، ممكن لو هو ملحقش يبوظ قوي. طب دي هتعرفها منين؟ من الاخر يا معلم، من الاخر من الاخر، من لون الراس. شايف ده لون راسه ما فيهاش سواد. بص شايف بقى نقطه السواد دي هتبتدي تكبر. لما تكبر كده وتمسك الراس تعرف ان الجمبري ده ابتدى يبوظ. ده كده شكل الجمبري اللي مش طازه. بص راسه سودا ازاي. وعشان اثبت لك نظريتي واكد لك عليها، هناخد الجمبريتين دول وهنسويهم. هنسوي واحده السوا بتاعها المظبوط، وهنخلي واحده سواها زياده. هوريك الفرق ما بينهم، وهوريك ان موضوع القشره ده ملوش اي علاقه بالجمبري طازه ولا لا. يا جماعه الجمبريتين طلعوا، عملنا واحده السوا بتاعها مظبوط او مش زياده، وواحده سويناها زياده عشان تشوفوا الفرق. بصوا اهو، مع ان الجمبريتين كانوا نفس النوع نفس الحجم نفس كل حاجه، دي استوت سوا عادي او مظبوط، ودي استوت سوا زياده. بص المنظر بقى عامل ازاي. وبالمناسبه دي الطريقه اللي تعرف بيها وانت بتسوي الجمبري لو انت سويته زياده ولا لا. يعني هي مثلا لو كده زي ما انا بحبها سوا اقل كويس مقبوله، ولو هي برده كده مقبوله، ولو هي برده كده مقبوله، ولو هي برده كده مقبوله. لكن ان هي تبقى كده داخله في بعضها قوي، بص تحس ان هي اتكتفت قوي، ده كده بقى استوت زياده. وهنا بقى هوريك المفاجاه. المفروض الاثنين طازه. بص ده بتخلع الراس، كل حاجه هتلاقيها بتتخلع معاك بسهوله. القشره بتطلع كلها بسهوله اهي، مفيش اي حاجه بتعافر معاك. بص ده القشره اصلا بتطلع قبل ما بشدها اهو. شيل كل حاجه. بص القشره بتطلع معاك بمنتهى السهوله اهي. تدوس عليها كده تلاقي ايه طلعت من قشرتها مره واحده اهو. بص تمام. بص بقى دي طبعا هتغلبك عقبال ما تطلع. بص لازقه اهي. بص لزقت في اللحم، القشر بقى كأنه حته من اللحم. بص مش عارف حتى اطلعها عشان اوريكم. واللحم نفسه تحسه بقى مفرول. يعني بص مثلا هنا، بص اللحم اصلا ناشف. بص بقطعه تحسه عايز سكينه. بص اسمع، بص اللحم بقى ايه ناشف. تعالوا ندوق كده بقى كاوتش ملوش طعم. تعالوا بقى نشوف ده. بص تحس كده ان هو طري كده زي الزبده. بص وهتلاقي فيه قرمشه. بص اسمع، تحس بطعم الجمبري. تعالى كده قرب اسمع الصوت. نوصل ايه بقى يا جماعه الموضوع ده كله؟ ان موضوع القشره لازقه ولا لا دي خرافه واسطوره ملهاش اي اساس من الصحه. لما تلاقي القشره لازقه قول للحاجه يا حاجه ايه اهدي على الجمبري شويه، ده مش لحمه هتسلقيها في نص ساعه وتلت ساعه. صباح الفل عليكم.